السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وأهلا وسهلا فيكم. معكم أمين العثمان، وحبيت أتحدث بخصوص الحرب الروسية الأوكرانية الدائرة الآن. وحلقتنا اليوم ستكون بعنوان أوكرانيا فخ أم ضحية. سنتحدث عن الوضع الحالي وتحليل هل أن الحرب الدائرة حاليا هي فخ لأوكرانيا أم فخ لروسيا، وهل أوكرانيا تعتبر هي ضحية للغرب أم ضحية لروسيا. حسب ما رأينا وسائل الإعلام تقريبا بشكل عام تتحدث بأن روسيا دولة معتدية ودولة غازية، وأن أوكرانيا دولة مظلومة، وجميعهم يتحدث بأنهم واقفين مع أوكرانيا وأنهم يدعموها. والتركيز الأعلى رأيناه هو عن أوضاع اللاجئين واللجوء، ومن ناحية العطف عليهم والإعانات وما إلى ذلك. طبعا إحنا في البداية أحب أن أسجل بأن إحنا كعرب وكمسلمين وأنا شخصيا بأن ضد أي نوع من أنواع الحروب، وضد القتل، وضد الإبادة. وهذا شيء أولا في ديننا الإسلامي دين السلام، ثاني شيء هو هذا في تربيتنا كمسلمين وكعرب. الآن بالنسبة إلى موضوعنا، بالنسبة إلى أوكرانيا، لو نظرنا إلى الوضع الذي وضعت فيه أوكرانيا منذ استقلالها عن الاتحاد السوفيتي، كانت أوكرانيا هي تقريبا ثاني أو ثالث دولة نووية في العالم عندما استقلت، من أسلحة نووية ومفاعلات نووية وقدرات نووية وصاروخية موجودة في هذه الدولة. تم الاتفاق مع أوكرانيا، باتفاق أوكرانيا وبالإلحاح طبعا من أمريكا ومن روسيا، والتعهد منهم بأن لا يتم أبدا الاعتداء على أوكرانيا، وأن يتم حمايتها، وأن يتم الدفاع عنها ضد أي معتدي. تنازلت أوكرانيا مقابل ذلك عن أسلحتها النووية وعن البرنامج النووي الموجود فيها في ذلك الوقت. طبعا الغرض كان الأساسي لو جينا نفسر فيه أنه توحدت الإرادة الروسية والأمريكية بأنهم لا يريدون في العالم دولة نووية جديدة، و يعني ممكن أن تسبب الكثير من الصخب والمشاكل في هذه الدنيا. تنازلت أوكرانيا عن هذه الأسلحة، وكان هذه طبعا غلطة استراتيجية بالنسبة إلى أوكرانيا، لكن بالتعهدات الأمريكية الروسية واستمرت على هذا المنوال. الدول التي استقلت عن الاتحاد السوفيتي في ذلك الوقت عندما تفكك الاتحاد السوفيتي كانت حوالي 15 دولة. تقريبا أغلب الدول هذه تم ضمها إلى الناتو، وبعضها إلى الاتحاد الأوروبي، وبعضها إلى الاثنين معا، ما عدا أوكرانيا. أوكرانيا تقدمت وطلبت، ولكن لم يتم ذلك منذ العام تقريبا 96 هذا الكلام. طيب لو جينا وفكرنا في هذا الأمر، هل أنه عدم ضم أوكرانيا إلى الناتو وإلى الاتحاد الأوروبي كانت مقصود أو غير مقصود؟ لو قارنا الشروط التي طلبت من أوكرانيا، أو أنه لماذا أوكرانيا لم تضم، وأنه لا ينطبق عليها شروط الاتحاد الأوروبي وما إلى ذلك، لوجدنا أن هناك دول لا تنطبق عليها الشروط وتم ضمها إلى الاتحاد الأوروبي، وأيضا هناك دول لا تنطبق عليها الشروط وتم ضمها إلى الناتو، لكن أوكرانيا لا. فلو تمعنا وعدنا بالتاريخ إلى الخلف لوجدنا أن الآن أوكرانيا كانت تجهز على أن تكون دولة فخ للاتحاد السوفيتي. بمعنى في حديث للسيد جون ماينشايمر
الباحث في العلاقات الدولية وأستاذ العلوم السياسية في جامعة شيكاغو، في قبل أكثر من 6 سنوات توقع هذه الحرب، وتوقع أن تكون هناك حرب شاملة بعدها في العالم. توقع أن تغزو روسيا أوكرانيا، وتوقع أيضا أن تغزو بولونيا. في التوقعات هذه بناها على ماذا؟ بناها على أن تم تحييد أوكرانيا من جميع أسلحتها، من قوتها، تجريدها من القوة والأسلحة الموجودة فيها، تعهد بحمايتها. لكن في نفس الوقت كانت أمريكا أولا والدول الأوروبية تعمل على إثارة روسيا وحفيظة الأمن القومي الروسي ضد أوكرانيا، من قواعد في أوكرانيا، من مراكز بحوث في أوكرانيا، من قواعد صواريخ، من حديث بشكل مستمر عن إمكانية ضم أوكرانيا إلى الناتو وإلى الاتحاد الأوروبي، وأنها ستكون خط دفاع أول، وأن تقوية الجيش الأوكراني، وأنها تقف في وجه روسيا، مما يثير حفيظة الاتحاد روسيا وخصوصا الرئيس بوتين. هذا ما حدث. نتيجة لذلك نعرف ما حدث في 2014 عندما غزت روسيا جزيرة القرم واستولت عليها. سنعود للحديث عن الجزيرة، لكن خلينا الآن برضو من الحقائق التاريخية الموجودة أن الرئيس الأمريكي الحالي بايدن تكلم عن ما يحدث الآن في عام 1997 عندما كان من البارزين وكان سيناتورا وكان بارز في الحزب الديمقراطي. تحدث عام 1997 عن ما يحدث الآن، لأن روسيا يجب أن يكون هناك حرب، وأن روسيا يجب استدراجها. بهذا المعنى تكلم، استدراجها إلى حرب قد تكون مع أوكرانيا، مع بولونيا، مع الدول المستقلة عنها، حتى نستطيع أن نسيطر على الوضع الدولي بمعزل عن روسيا ونضعفها بشكل أكبر، نضمن عدم عودتها مرة أخرى. هذا من حديث بايدن. فهذه كانت خطة موجودة وفكر موجود عند بايدن، بدأ بتنفيذها عندما أصبح رئيس الولايات المتحدة. الآن نعود إلى موضوع القرم، جزيرة القرم في 2014 عندما أحس بايدن، وكان هناك حديث عن إنشاء قواعد وأن دخول أوكرانيا برضو إلى الناتو والاتحاد الأوروبي، وأحس بوتين بأن الأمن الروسي في خطر، وأراد أن يحمي روسيا ويضمن لها منفذ على البحر الأسود وبحر أزوف. فاحتل جزيرة القرم، فجأة دخل احتلها، عمل حرب كانت صغيرة مدتها، وكان في استنكار وكان في، لكن سكت العالم وتركوها. هذه تدللنا على أن العالم الغربي وخصوصا الولايات المتحدة هي تريد أن تضع أوكرانيا في المقدمة، لكن لن أدخل معكم. الشيء الآخر من الدلالات الموجودة اللي نشاهدها قبل قيام الحرب بعدة أيام ويمكن أسبوع أو أكثر، خرج بايدن إلينا بعد مناقشات مع الرئيس بوتين وفي الإعلام وفي كلمات صريحة جدا قال أن أمريكا لن تتدخل بقواتها وعتادها في أوكرانيا إذا ما قامت روسيا بغزو أوكرانيا. هذه الجملة نجدها وكثير من المحللين وجدوها بأنها عبارة عن تشجيع إلى الرئيس بوتين وتطمين له بأنه إذا بدك تغزي أوكرانيا اغزيها، أوكرانيا ليست محسوبة لدينا. هذا يدلنا على أن أوكرانيا هي ضحية. لكن هل أنها كانت فخ في نفس الوقت؟ أتوقع أنها كانت فخ، وهذا ما يدل عليه أنه من أكثر من سنوات، وكلام بايدن من عام 1997 يدل على أنها كانت فخ مبيت لروسيا. ولكن هل وقعت روسيا في الفخ؟ أتوقع برضو أن الرئيس بوتين كان فاهم هذا الفخ، ولذلك لم يذهب إلى حرب في أوكرانيا حسب ما يراه
أمريكا أو ما خططت له، بالعكس، بل ذهب إلى الحرب بشكل مبكر قبل أن يستوعبوا الموضوع وقبل أن يدركوا ما هو الموضوع. لذلك وجدنا أن العقوبات بدأت تباعا، بدأ التهديد، بدأ الارتباك في العالم الأوروبي وأمريكا. العقوبات كانت شبه جاهزة خططهم، لكن لم يحن وقت التنفيذ. عدم استعداد أوروبا خصوصا وأمريكا للتنفيذ منها بخصوص البديل لإمدادات الطاقة. حسب ما وجدنا وما شاهدنا أن بعض الدول الأوروبية أو أغلبها وخصوصا على رأسها ألمانيا أعلنت أنها لن تستطيع الاستغناء عن الطاقة الروسية واستيراد الطاقة من روسيا لأنها ليس لديها بديل. فأتوقع أن الرئيس بوتين فهم هذه المعادلة قبل أن يغزو أوكرانيا، وبكر في هذا الأمر حتى يفاجئهم، يفاجئ العالم قبل أن يستعدوا، حتى يستطيع أن يجد له مخارج أخرى، وهو مستعد في هذا الموضوع. الأشياء الأخرى التي نراها أنه بعد الغزو لاحظنا بعض الحركات التي تعتبر نوعا ما التبرؤ من أوكرانيا، منها الإعلان الأمريكي للرئيس بايدن بأنه لن يحارب في أوكرانيا، إعلان الناتو بأنه لن يحارب في أوكرانيا لأنها ليست عضو في الناتو، إعلان أوروبا دراسة طلب أوكرانيا فقط لضمها للاتحاد الأوروبي، زيارة بنت الرئيس العدو الصهيوني إلى روسيا فورا، واجتماع لمدة ساعتين مع الرئيس بوتين. طبعا هو ذهب إلى روسيا في طائرة ليست الطائرة الرئيسية، ذهب في طائرة خاصة للموساد، واجتمع تقريبا ساعتين إلى ساعتين ونصف مع الرئيس بوتين، وعاد إلى إسرائيل فورا. وكانت زيارة مفاجئة غير مجدولة غير معروف عنها، عرفت عن وسائل الإعلام في وقتها. وأعتقد أن ما كانت هذه الزيارة إلا برضو للتبرؤ من أوكرانيا وحكومة أوكرانيا، وأنه إحنا كيهود صحيح نحبهم، هذا كلام بنت أتوقع، لكن طالما أنه ضد روسيا إحنا لا، إحنا مع روسيا، لأنه حفاظا برضو على العلاقات اللي موجودة بين إسرائيل وبين روسيا في سوريا. لأنه إذا خالفت إسرائيل وغضبت روسيا منها سيغلق عليه الحدود والمنافذ اللي موجودة في سوريا، وهناك خطر كبير تأتي على الحكومة الصهيونية من سوريا. وضع سيطول شرحه. في النهاية نجد أنه وضع بولندا، والتي كانت هي المرشحة سابقا في كثير من الدراسات والتحليلات CIA والسرية السابقة، أن تكون هي الدولة التي يغزوها الاتحاد السوفيتي أو روسيا تغزو روسيا قبل أوكرانيا، فكان هي المرجح ذلك، ولكن بوتين ذهب إلى أوكرانيا. نجد برضو إعلان بولندا أنها تضع طائراتها الميغ 29 تحت تصرف الولايات المتحدة، وأنها لها تتصرف بها كما تشاء. تبرؤ مساعدة وزير الخارجية الأمريكي نولاند تبرأت من هذا الأمر على وسائل الإعلام، وأعلنت أنها ليس لنا علاقة بهذا التصريح البولندي، وبولندا لم تتشاور معنا ولم تأخذ رأينا. يعني تبرؤ كامل من هذا الموضوع. هذا إيش معناه؟ هذا معناه أنه يا روسيا رئيس بوتين، نحن نضع بين يديك أوكرانيا، تقدم كما تشاء، لكن لا تتعدى حدود أوكرانيا. الآن بدأ الخوف أكثر لدى أوروبا ولدى أمريكا بأن يتعدى بوتين حدود أوكرانيا إلى دول أخرى مثل بولندا ودول أخرى، هذه أعضاء في حلف الناتو، فسيكون التحدي أكبر بالنسبة لهم. يعني الآن الحجة أو السبب الذي تخبأ وراء أوروبا وأمريكا بأنهم لن يتدخلوا في الحرب هو أن أوكرانيا ليست عضو في الناتو، أوكرانيا ليست عضو في الاتحاد الأوروبي، ويعني هذه من الأمور قال لك لن نستطيع، قالوا أن نتدخل. لكن إذا تم إحراجهم من قبل روسيا وسيطر على أوكرانيا وامتد الغزو الروسي إلى ما بعد أوكرانيا، هل سنشهد دخول
أمريكا وأوروبا في حرب مع الدولة الروسية؟ هذا سؤال يحتاج إلى إجابة، وأتوقع حاليا الإجابة المتوقعة هي لا، خصوصا أن روسيا وبوتين لم يستنزف الجيش الروسي بالكامل. هو إلى الآن لم يدخل قوات النخبة في الجيش الروسي إلى المعركة، هذا حسب تحليلات الخبراء العسكريين وليس تحليلي أنا شخصي. فقوات النخبة في الجيش الروسي إلى الآن في أماكنها بعيدة عن المعركة، كل ما القوات اللي دخلت هي قوات عادية، قوات الجيش العادي، وقوات النخبة هي التي الآن يعني تعمل بالطائرات والصواريخ ومن البحر، لكن لم تنزل على الأرض وعلى البر، وهي التي تسيطر في الواقع، لا هي التي تخطط وتقود ولكن من بعيد. هذا ما حبيت أن أوضحه. فنحن في النهاية إذا فكرنا في الأمر نجد أن أوكرانيا كانت فخ وضحية، هي فخ وضحية في نفس الوقت، هي كانت فخ للاتحاد السوفيتي أو لروسيا، ولكن بوتين قفز على هذا الفخ وعرف أنه فخ، لكن تعامل مع هذا الأمر قبل التوقيت المناسب إلى أوروبا وأمريكا، وهذا ما فاجأهم. وفي نفس الوقت هي ضحية للسياسات الأمريكية والأوروبية الذين قالوا لرئيس زيلينسكي أننا دائما معك ودائما لا تخف وسنحميك وسنحمي أوكرانيا. منذ العام 2014 جاء إلى الرئاسة وإلى الحكومة وأغروه بروسيا، أغروه فعلا وجعلوا أنه كبش فداء أمام روسيا الآن، فأصبحت أوكرانيا فخ وضحية. كان معكم أمين العثمان، اليوم هو اليوم 15 من مارس 2022. شكرا لكم، أرجو منكم الاشتراك وتفعيل الجرس وعمل لايك للحلقة حتى تتابعونا في حلقات قادمة إن شاء الله. إلى اللقاء.